سخطة لندلسي برا يكبك بوبك. انت تحكي علينا توصل لنا انت، احنا المثليين تعرفنا، توصل لنا احنا الحنية بطاطا مقلية والفزيد. شنو لندلسي يا فرتاس تضحك علينا واحنا درشبينا وحجرات نساء؟ شبيهم نساء يا سخطة؟ نساء اللي جابوك يا فرتاس، ما تعرفهمش يا اخي وليت يا سخطة يا فرتاس. انا شو مثلية ومثلي وكل شيء يمتثل. ريت شعري تبارك الله مش انا مال مش كيف كنت يا سخطة فرتاس. اش عملت بيها الرجلة نتاعك؟ راسك شيب وطاح، شبيك فيق. حبونا حبونا يا فرتاس حبونا. وليد التونسي كالبطي هذاك نهار كامل يمزود. عجبكم يمزود؟ تحبوا شكون يمزود؟ ما نمزودوش احنا، ما مزودوش يا بابا، ما مزودوش. شو شعري شو تبارك الله. قالوا اندلسي قالوا فرتاس. فرتاس هذاك يحل فمه وعجبكم انتم. هي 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 عجب، عاملين حملة سخط هذم دي منظر سخط شعري. اغيت اغيت قالوا شعري وقالوا لندلسي وقالوا درا شنو يا معلم. تكح يا ربي عينك، اش تحبني نعمل لك انا؟ نعطيك حقك، حقك فيش؟ برا داوي مريض راك، هذاك مرض راه يسميوه انسان مريض ومتربي في حجرات نساء. عنا احنا راهو ناس متربيين في حجرات نساء ونعيشوا معاهم normal. تعرف المتربي في حجرات نساء يا لندلسي؟ انت غالط déjà تحكي على متربي في حجرات نساء. احنا المتربي في حجرات نساء نسميوه قلقال يعاود الكلام، فهمت؟ قلقال ويعاود الكلام. يعني حكاية متربي في حجرات نساء سيب عليك منها، هذايا مرض مرض. تعرف انسان مريض مريض برا داوي ماهمش normal. راني نرى فيهم راهم صاروا لي des cas فازات عمري ما ريت، والله عمري ما ريت. ساعات تصير لك حاجة عمرك ما ريت، ابسط حاجة يمشيو لك حمام الجرانه هذاك، تعرفوه حمام الجرانه centre-ville؟ ها حمام الجرانه، سوق الجرانه، الحمام تاع الجرانه اللي وزارة التراث ولا وزارة درا شنو مخليته على اساس هو اكبر مخور الغادي موجود. كان ما في بالكمش تدخل الغادي للحمام على اساس حمام يخدم نهار كامل. سبحان الله يا اخي، حمام يا اخي وين ماشي انت؟ تدخل وجماعه يخلطوا وراك برشا حصننا معلم. قول كوري قول كوري مسيب، ما همش normal. مرة مشيت نقضي في قضيات معلم، شبيك صار لي المصارش وليت نرعش يا حاج، شبيك impossible. راهو معايا ولد خالي نهارتها قلت له يا ودي يجي، راهو مخي يقف، راهو يعمل في فازات ما همش normal. والله باللي باش نحكي ما نجمش نحكي، ما نجمش نعاودهم، عيب عيب الشيء اللي يصير، عيب الدولة.